في فيتامينات كده لما بتسمع اسمها بنحس قد ايه وبنبقى عارفين قد ايه هي مهمه جدا ان احنا نشربها وكمان نعالج بيها مشاكل الشعر والبشره. اهلا بيكم حلقه جديده ووصفات طبيعيه جديده. النهارده هنتكلم عن اهميه فيتامين سي وازاي نقدر ندخل فيتامين سي لعلاج الشعر ومشاكل الشعر وتقويته وكمان طول ويديله لمعه حلوه، وكمان نقدر نعالج بيه مشاكل البشره. فيتامين سي مش بس مهم ان احنا نشربه، لا هو كمان من خواصه ان هو مضادات اكسده، ممكن نستخدمه على الشعر فبيحمي الشعر من اثار الشمس ومن الاثار الكتير جدا العوامل الخارجيه اللي ممكن تبوظ الشعرايه. كمان هو عامل مهم جدا في صناعه الكولاجين، يعني لما بتحطيه على الشعر بيحفز انتاج الكولاجين فبالتالي بيطول الشعر اكتر وكمان بيخلي الشعر صحي اكتر. كمان من خواص فيتامين سي ان هو مرطب جدا للشعر. هو بيعمل ايه؟ بيخلي الشعرايه تحتفظ بنسبه ميه كبيره جدا فبيخلي دايما الشعر مترطب وشكله صحي اكتر. تخيلوا ان هو كمان مفيد جدا للشعر المصبوغ، يعني لما بتحطيه على الشعر المصبوغ بيعزز اللون وبيخلي الشعر صحي وقوي كمان اكتر، لان هو فيه خصائص حمضيه، فالاحماض اللي بتكون موجوده فيه بتخلي اللون يقعد معاكي فتره اطول وكمان يكون شكله احلى. بعبوة واحدة من عبوة فيتامين سي هتلاقوها موجودة في الصيدلية، ومع كوباية مية تقدري تستخدمي الميكس ده من على بشرتك أو على شعرك وكمان تشربيه، وكل ده مفيد جدا. أول حاجة هنجيب كوباية مية وقرص من فيتامين سي. الكوبايه بقى بتاعت فيتامين سي دي اولا لازم نشرب منها كل يوم علشان بتعزز الكولاجين في البشره وكمان مفيده للشعر وبتفتح جدا، ومضادات اكسده بتقاوم التجاعيد والشيخوخه. تاني حاجه بقى بنستخدم الخليط ده ونضيفه على الشامبو. بتاخدي الشامبو بتاعك وتضيفي عليه شويه فيتامين سي وترغي كويس جدا وتحطيه على الشعرايه. نقلب بقى كويس فيتامين سي مع الشامبو. كده بقى عملنا شامبو بفيتامين سي، ده بيطول الشعر وبيعالج كمان الاكزيما والقشره حلو جدا، وبيديكي بقى اللون بيخلي اللون حلو قوي واللمعه كده في الشعر تحفه. بيعزز كده اللون مهما كان اللون اللي انت عاملاه، سواء بقى بني اصفر، وخصوصا الناس اللي شعرها اصفر اللون بينزل منها بسرعه جدا، فهو بيدي بجد لون حلو قوي وبيثبت اللون فتره طويله. نيجي بقى لكوبايه فيتامين سي اللي احنا عاملينها دي، ممكن تعمليها تونر للبشره تمسحي بيها الاماكن اللي فيها مسام واسعه، طبعا بيفتح جدا فيتامين سي وحلو جدا للهالات السوداء والناس اللي عندها اكسده في بشرتها، فممكن تعمليه تونر للبشره تحطيه في الثلاجه وتستخدميه كل يوم. ممكن كمان تستخدمي الميه دي كماسك كده للشعر بتحطيه في الجذور بتاعه الشعر وتعملي مساج، ده بيحفز الكولاجين وبيطول الشعر بسرعه جدا. الوصفه دي لو جربتوها هتعجبكم جدا.